السلام عليكم الاخوان. كاين واحد quantité ديال ال coudasse لا بأس بها، اللي بغاها مرحبا. كلشي مستعمل، كاين فيه المستعمل وكاين فيه جديد، المهم كلشي اصلي تقريبا. راه كاين شي 160 حتى 170 بياسه، ما كتمشي كاملة الاخوان. مرحبا اللي خصاتو، حنا راه كنتواجدو في فردوس برنوسي. سلعه باقا ما مصبنا ما والو، اللي بغى يصبنا الله يخدم عليها. كاين اللي فيها جديد، مرحبا الاخوان. كاين فيها جديد، كاين فيها المستعمل اللي باقي ما عمرو، باقي بال ticket ديالو. هادي كتمشي كاملة الاخوان، كيف قلنا فيها تقريبا شي 160 بياسه، هي اغلبية مستعمله، ولكن فيها جديد. اغلبيه، يعني اللي غيدير في بالو غياخذ مستعمل. هادوك البياسات تا هما حنا حاسبينهم مستعمل. يعني في وسط هاد 160 هادي، وسط هاد 160 غادي تكون تقريبا ديال جديد، غادي تكون واحد 30 ولا 40، 30، ما بين 30 20. المهم حنا غنبيعوه على اساس غنبيعو المستعمل. السلعة كلها original. مرحبا، كنتواجدو في فردوس، حي البرنوسي، حدا اقامه الفردوس ومسجد الفردوس. عندنا ال sac، كاين ال sac مسدود، ال chantier هو. المهم انا راه كنخدمو في المحل، وعندنا ال sac باقي مسدود، باقي خيش مسدود. اللي بغاة حتى هو كيمشي للكيلو، ال sac كيمشي للكيلو. اللي بغاة مرحبا. كاين حتى سلعه الرجال، اللي خصها سلعه الرجال حتى هو في المسدود، البال راه كاين. مرحبا الاخوان. بالنسبة للموقع، حنا راه كنتواجدوا في سوق فردوس، حي البرنوسي، حدا اقامه الفردوس ومسجد فردوس. بالنسبة للمحل، راه غتلقاو en face مع هاد المحل ديال القهوه، راه كاين في الشوكة en face مع مول البيجامه. المحل هو، اللي خصاتو شي حاجة مرحبا الاخوان. المهم راه كاين من الدار، كاين الصنداله بحال هنا التقسيط، هنا راه دايرين 30 درهم هنا الصنداله تقسيط. نساء، فيها نساء، فيها شي بياسات قلال ديال الرجال. كاينه السبرديله هنا، السبرديله راكم عارفين كل حاجة والثمن ديالها. كاين الكاسكيطه كل 10 دراهم، كاسكيطه 10 دراهم. كاسكيطه هنا راه 10 دراهم. بالنسبة لهاد السوق هذا، راه كيتواجد في الدار البيضاء برنوصي، هذا اقامه الفردوس ومسجد الفردوس. راه فيه ملابس مستعمله، فيه تجديد. المهم مرحبا الاخوان. كاينين الاخوان هنا، كاين اللي داير كاسكيط، كاين اللي داير السبرديله، كاين اللي داير ال sac، كاين الملابس ديال الاطفال. الاخوان راه دايرين الملابس ديال الاطفال. ومرحبا الاخوان، اللي خصاتو شي حاجة مرحبا، راه نخلي التليفون تواصل معايا ومرحبا. كيف قلنا راه كاين ال coudasse، كاين فيه هذاك الكميه، اللي بغاها راه مرحبا، ها هو راه موجود. كاين وكاين ال sac مسدود، وكاين الرجالي حتى هو مسدود، السلعة ديال الرجالي مسدوده، اللي بغاها مرحبا. ال sac راه حتى هو فيه ثمن زوين.